Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble la leçon d'orthographe. Ça fait l'accord du verbe avec le groupe nominal sujet, le GNS. L'accord du verbe يعني التوافق ما بين الفعل و le sujet. Tout simplement, groupe nominal sujet هو le sujet الفاعل. علاش قلنا له groupe nominal حيت يقدر يكون un groupe de noms ما يكونش غير un seul mot ou un nom propre ولا يقدر يكون un groupe de mots داكشي اسمه الجروب nominal صافي نبداو j'observe et je découvre. Le jardinier range sa pelle et son râteau dans la cabane. Des oiseaux venaient tous les matins dans mon jardin. L'abeille, la fourmi et la mouche sont des insectes. Rachid prend sa voiture, se dirige vers l'association et accueille les volontaires. Dans la forêt vivent beaucoup d'animaux. Respecter l'environnement est un devoir. قلنا لو جاردينيي هو البستاني اللي كيخدم في لو جاردان اللي كينقي الجرده ويقادها وداكشي. رونج سابيل اي سون راتو دون لا كابان يعني كيجمع رونج يعني كيجمع كيستف لابيل ديالو هي البالا ولو غاتو دون لا كابان. لا كابان هي ديك لا بوتيت ميزونيت كتكون اون بوا، واحد لا ميزون صغيره كتكون اون بوا في الجرده. هذيك كيدير فيها لو جارديني ديك الماتيريال ديالو كامل باش كيخدم ملي كيسالي كيديرهم تما وكيسد عليهم صافي. لو غاتو هي واحد بحال كتكون هكا كبيره عندها شي 4 ولا 5 ديال السنينات هكا، هي باش كيبقى يحفر الارض ويجمع ديك الوراق اللي كيطيحوا وداكشي صافي. des oiseaux venaient tous les matins dans mon jardin. واحد الطويرين كل صباح كيجيو لعندي الحديقه ديالي. لابي شنو هي لابي؟ هي النحله. لا فورمي النمله. لا موش الدبانه. سون دي انسيكت هادو كاملين هم حشرات لي انسيكت. رشيد برون سا فواتور. رشيد خدا كياخد السياره ديالو كيتجه سو ديريج هي يتجهو vers l'association كيتجه نحو الجمعيه et accueille les volontaires ويستقبل المتطوعين. Dans la forêt يعني في الغابة vivent beaucoup d'animaux كيعيشوا بزاف ديال الحيوانات في الغابة صافي. respecter l'environnement يعني احترام البيئة est un devoir واجب صافي. نشوفوا je manipule et je réfléchis شنو كيقول لنا فيه. je manipule et je réfléchis. observe les mots soulignés ياك dans les soulignés des phrases A, B, D et E. Quelles sont leur nature et leur fonction. يعني غادي نلاحظوا ديك الكلمات اللي مسطرين عليها في الجمل A و B و D و E. Quelles sont leur nature يعني شنو هي الطبيعة ديالهم وشنو هو الدور ديالهم لا فونكسيون المهمة ديالهم شنو الدور ديالهم في الجملة صافي. غنشوفوا لي فراز ديالنا A, B, D et E. ها هي مسطرنا على لو جاردينيي. قالك شنو هي لا ناتور ديالو الطبيعه ديال هاد لي مو هادو يعني شنو الطبيعه ديالهم لا ناتور ديالهم. هذا شنو هو وهذا شنو هو شتي هذا سي ان جروب دو مو. هذا هو الجروب نومينال داكشي علاش كنسميوه جروب نومينال فيه دو مو اكثر من كلمه واحده. هذا لو شنو كنسميوه سي ان ديتيرمينون يعني محدد هو اللي كيحدد لنا هاد الكلمه واش ماسكولا ولا فيمينا ياك. لو donc c'est un nom masculin هذا c'est un déterminant هذا c'est un nom صافي. هذه هي لا ناتور ديالو يعني الطبيعه ديالو déterminant plus nom. ولا فونكسيون ديالو في الجمله شنو هو الدور ديالو المهمه ديالو في الجمله هي c'est un sujet يعني لو جاردينيي يعني فاعل. لو جاردينيي هو كي رونج s'appelle et son صافي sa fonction elle est sujet. نشوفوا لا فراز بي. des oiseaux كذلك هذا سي ان ديتيرمينون ياك بلس نو محدد زائد اسم. sa fonction شنو الدور ديالو سي ان سوجي اوسي. des oiseaux venaient هذا لو فيرب وهذا لو سوجي ديالو des oiseaux venaient صافي. لابي هذه ما طالبينها لناش هذه السي حتى هي نفس الشيء déterminant plus nom déterminant plus nom déterminant plus nom
صافي. والدور ديالهم كاملين سي ان سوجي. هذا سي ان سوجي بلوريال، حقنا عندنا بلوس دان مو، عندنا لا بي ولا فورمي ولا موش. يعني واخا هادي سانغولي كتشوفي سانغولي هنا وتشوف لا هادو راه كاملين كيتجمعوا كيعطيونا بلوريال. ها هو باش كتعرفها بلو فيرب او بلوريال. رشيد، هذا رشيد كيلي سا ناتور، هذا سي ان نون بروبر يعني اسم خاص ديال شي شخص. رشيد، امين، ايمان، كوثر، صافي. هادو سو سون دي نون بروبر. لا فونكسيون ديالو حتى هو سوجي، الدور ديالو في الجمله هو فاعل. رشيد برون، سي رشيد كي برون سا فواتور ماشي شي واحد اخر، صافي. dans la forêt طالبين لا فراز او. dans la forêt يعني في الغابه vivent beaucoup d'animaux. شنو مسطرينا هنا على beaucoup d'animaux؟ هي اللي خصنا نحدو لا ناتور ديالها. شنو لا ناتور ديال هذا بوكو انيمو؟ هذا سي ان جروب دو مو، مجموعه ديال الكلمات. عندنا بوكو، عندنا انيمو، صافي. لا فونكسيون ديالو هو كذلك سي ان سوجي، هو فاعل، صافي. الدور ديالو في الجمله فاعل. يعني كي فيف دون لا فوري بوكو دانيمو، يعني هذا هو لو سوجي. واخا جاي ما جايش في الاول، واخا ما جايش في الاول لا فراس، سي ان سوجي. بوكو دانيمو فيف، صافي. Beaucoup d'animaux vivent dans la forêt. Ça fait. Respecter l'environnement est un devoir. هذا les mots soulignés هو respecter l'environnement. شنو la nature ديالهم؟ الطبيعة ديالهم، يعني النوعية ديالهم. شنو هذا c'est un verbe. Respecter c'est un verbe à l'infinitif. وهذا c'est un nom. Infinitif plus nom. هذه هي la nature. Et la fonction c'est un sujet. Respecter l'environnement est un devoir. صافي فاعل. هادشي اللي درت لكم انا هنايا في الورقه، حيت هاد البلاصه ما غاديش تقدني، صافي. ها هي صغر لكم شويه باش تشوفوا مزيان. ها هو لو جاردينيي sa nature c'est un déterminant plus non، ياك. la fonction ديالو sujet. des oiseaux nature نفس الشيء déterminant plus non. la fonction ديالو sujet رشيد، صافي. non propre يعني اسم خاص بواحد الشخص. fonction sujet. beaucoup d'animaux sa nature c'est un groupe de mots مجموعة ديال الأسماء. la fonction ديالو يعني الدور ديالو في la phrase c'est un sujet. respecter l'environnement قلنا واخا ما طالبينهاش، هو ما طالبيناش هذه التالية ديال سميتها اف، ما طالبيناش اف ولكن درتها لكم. respecter l'environnement sa nature c'est un infinitif. هذا respecter c'est un verbe à infinitif plus non. sa fonction c'est un sujet. صافي. تنقلوا هادشي عندكم. هنا السؤال الجوج كيقول لك observe les mots en couleur quelle est leur nature. هاد لي مو هادو en couleur، هادو عندنا range، venez، sont، prend، se dirige، accueille، vive et. هادو شنو هي لا ناتور ديالهم؟ شنو هي الطبيعه ديالهم؟ هادو افعال sont des verbes. صافي. range، venez، هادو sont des verbes. صافي. غنكتبوا ils sont des verbes. ils sont des verbes. أفعال. dans la phrase B ياك le GNS اللي هو le groupe nominal sujet est-il au pluriel ou au singulier؟ واش راه في pluriel ولا في singulier في المفرد؟ et le verbe والفعل وشنو زعما الفعل واش حتى هو في pluriel singulier؟ que remarques-tu؟ شنو كتلاحظ؟ شوفوا la phrase B. La phrase B هي هذه des oiseaux venaient tous les matins dans mon jardin. قال لك observe le GNS. هذا هو le GNS عندنا، هو le sujet ديالنا groupe nominal sujet. قال لك واش راه في البلوريال ولا في السينغولير؟ راه في بلوريال، عندنا des oiseaux. والفعل نشوفوا كي داير حتى هو عنده لي تيرمينيزون ديال البلوريال a i e n t. صافي. عندنا هذا في البلوريال ولو فيرب حتى هو في البلوريال. ها هي le GNS et le verbe sont au pluriel. يعني le GNS و le verbe بجوجهم في البلوريال. قال que remarques-tu؟ ماذا تلاحظ؟ كنلاحظ بأن le verbe s'accorde avec le sujet.
شتي كان لو سوجي سانغولي تاع لو فيرب كيكون سانغولي لي تيرمينيزون ديال سانغولي كان لو سوجي في البلوريال لو فيرب حتى هو كياخد لي تيرمينيزون ديال البلوريال صافي لو فيرب ساكورد افيك لو سوجي وهذا هو الموضوع ديال الدرس ديالنا علاش داير الدرس كامل. Dans la phrase F, quelle est la nature des mots soulignés؟ هذيك الجملة التالية اللي درت لكم أنا هادي respecter l'environnement. شنو هي la nature ديال هاد لي mots soulignés؟ قلنا la nature هي الطبيعة ديال هاد الكلمات هادو شنو هما واش أفعال ولا أسماء ولا صافي. respecter قلنا c'est un verbe à l'infinitif plus un nom صافي plus nom. غادي نكتبوها هنايا infinitif plus nom صافي. infinitif يعني c'est un verbe à l'infinitif plus un nom صافي. هادي هي لا ناتور ديالو. ندوزو دابا جو روتيان. نشوفو هنايا جو روتيان le verbe s'accorde en genre et en nombre avec son sujet يعني الفعل يتبع فاعله في النوع وفي العدد. لو جون قلنا هو ماسكولين ولا فيمينين اون نومبر هو سانغولي ولا بلوريال كيما كان لو سوجي كيتبعوا الفعل ديالو صافي. لو جي ان اس peut-être un nom propre يعني هاد الجروب نومينال سوجي يقدر يكون ان نوم بروبر يعني الاسم ديال شي شخص ولا شي مدينه ولا شي دوله ولا هادو هما لي نوم بروبر. لي نوم كومان هما الاسماء المشتركه بحال يعني بحال كنقولوا ليفر ستيلو بيرو بورت هادو سو سون دي نون كومان صافي. ان جروب دو نون مجموعه ديال الاسماء ان برونون ضمير او بيان ان انفينيتيف يعني شي فعل ان انفينيتيف او توت اون بروبوزيسيون ولا جمله كامله. لو جي ان اس est généralement placé avant le verbe يعني هاد لو جي ان اس بلاصتو كتكون عاده ولا عامه كتكون placé avant le verbe. ديما كنلقاو غالبا كنلقاو السوجي وعاد كنلقاو موراه الفعل صافي. mais il peut également être placé après le verbe ولكن يقدر يكون عاوتاني شي مرات كنديروا لو verbe وعاد كنديروا موراه لو سوجي بحال هاد ليكزامبل هذا dans la rue passe beaucoup de gens. فين هو السوجي هنايا؟ ماشي dans la rue هو beaucoup de gens passe هذا هو لو فيرب هذا لو سوجي. شتي هنا جانا لو سوجي مور الفعل بحال ليكزامبل اللي عندنا هنايا شتي dans la forêt vivent beaucoup d'animaux يعني beaucoup d'animaux هو لو سوجي ديال vivre واخا جا موراه صافي. quand le sujet est un groupe nominal comportant un complément du nom le verbe s'accorde avec le nom pas avec son complément. بحال دابا كتكون عندنا شي جمله فيها ان جروب نومينو يعني فيه داك لو جروب نومينو فيه يعني فيه ان كومبليمون لو فيرب ما كيتاكورداش مع الكومبليمون كيتاكوردا مع لو نون صافي. ها هما عطينا واحد المثال بحال دابا هنا لو بري دو سي برودوي اي شير شتي فين هو لو فيرب هنا هو اي مع من تاكوردنا مع لو بري ماشي ديال سي برودوي. هذا سي برودوي هذا سي ان كومبليمون يعني لو فيرب ما كنأكورديوش مع الكومبليمون كنأكورديوه مع لو نون صافي. لو بري دو سي برودوي اي شير يعني الثمن ديال هاد المواد غالي صافي. ما كنديروش لو بري دو سي برودوي 100 نشوفو برودوي بلوريال ونديرو 100 لا كيتأكوردا مع لو نون ماشي مع لو كومبليمون داكوغ. دو سوجي سانغولي فال ان سوجي بلوريال يعني الا كانوا عندنا دو سوجي سانغولي راهم كيساويو لنا ان سوجي بلوريال بحال في ليكزامبل اللي عندنا هنا واللي عندنا في اللي عطاونا حنايا هنا في لي فراز ديالنا بحال عطانا ابي لابي لا فورمي لا موش شتي هادو سو سون 3 سوجي سانغولي ولكن شنو كيعادلوا لنا ان سوجي بلوريال كيعطيونا واحد بلوريال. لا ميم شوز هنايا لا بانان اي لا بوم هي لا سانغولي ولكن بجوجهم كيعادلوا لنا ان سوجي بلوريال. يعني ملي كنبغيو نديرو الفعل ما كنديروش على اي ما كنقولوش لا بانان اي لا بوم اي دي فروي كنديرو لا بانان اي لا بوم سون شتي بحال كنجمعوهم كنردوهم في الجمع باش كنديرو لو فيرب معاهم في البلوريال صافي.
دابا هادو خصكم هادو القواعد خصكم يعني اول حاجه تفهموهم فهمه عاد الحفاظه، ماشي تحفظ غير هكا كنت ما فاهم حتى حاجه صافي. Comme plusieurs sujets sont résumés par un seul mot, بحال tout ولا rien ولا personne, le verbe s'accorde avec celui-ci. يعني مع هادو، مع واحدة من هادو. مثلا ها باش تفهموا l'exemple مزيان. légumes خضر، viande لحم، poisson الأسماك، fruits والفواكه، tout. شتي هادو كاملين عندنا هذا سوجي كلهم ريزومي يعني لخصناهم بان سول مو هو تو. لو فيرب اللي غادي يجي موراه ساكورد افيك سولويسي، كيتاكوردا مع داك تو ولا غير ما كتاكورداش مع داك السوجي لي بلوريال. فهمتوا دابا؟ بحال ليغوم فياند بواسون اي فروي تو سو تروف. ها لو فيرب درناه في السينغولير يعني اكورديناه مع هاد التو، ما اكورديناش مع الجمع مع الفواكه والخضر واللحوم وداك الشيء صافي. se trouve dans le réfrigérateur صافي. فهمتوني دابا؟ واخا تكونوا بحال دابا هنايا العكس ديال هادي. شتي هنا عندنا لا بانان لا بوم سون، هنا سوجي سينغولي مع سينغولي كنجمعوهم كيعطيونا ان فيرب ولا كيعطيونا ان سوجي بلوريال، وهذا لو فيرب كنديروه في بلوريال. هنايا تقريبا العكس، عندنا ليغوم فياند بواسون اي فروي هادو في كلهم في البلوريال، يعني البلوريال كنلخصوهم بهاد التو ولو فيرب كيتاكوردا مع هاد التو اللي هو سينغولي. شتي ولو فيرب كنديروا له سو تروف دون لو ريفريجيراتور يعني كيمشي كيتاكوردا مع هذا مع التو كنديروه في السينغولي صافي. يلا مي شيغ زيليف، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، و على بروشين سيونس ان شاء الله.